يا مساء الفل. انا سمر محسن، والنهارده هنعمل مع بعض ورق العنب. هنعمله باللحمه الضاني. هنعمله كده بطريقه حلوه قوي، والنتيجه هتبهرك كأنك اول مره تاكلي ورق عنب. يلا كده سريعا نحضر الخلطه بتاعه المحشي. عندي هنا معلقه سمنه ومعلقتين زيت، هنزل عليهم ببصلايه مفرومه. البصل هنا مفروم وسط، لا ناعم قوي ولا خشن قوي. هنزل عليهم كده بقطعه من اللي الضاني. لو ما عندكيش ليا ممكن تستبدليها بدهنة، او لو ما فيش دهنة ممكن تستغني عنها خالص. هنقلب بقى كده البصلة لحد ما تاخد اللون الذهبي، انا عايزاه تاخد لون ذهبي غامق عشان لما انزل بعصير الطماطم تبقى الخلطة معايا لونها احمر، ما تحتاجش لبابريكا او تحتاج ان انا احط صلصة. شايفة اللون بتاعها حلو ازاي كده؟ هنا عندي اتسبكت. هنزل بقى عليها ببصلة كبيرة مفرومة. البصلة النية دي في المحشي بتديله طعم حلو قوي، وكمان ريحة حلوة قوي. وربطة بقى من البقدونس والكزبرة والشبت، وكمان الرز المغسول ومتصفي. مقادير الرز هنا على حسب اللي انت هتعمليه، يعني مش شرط تتأيدي بكوباية او كوبايتين رز. بعد كده هحط التوابل: الملح والفلفل الاسمر والكمون والسبع بهارات. مش هنكتر توابل عن كده عشان ما تغيرليش طعم المحشي. وهحط نص كوباية من الزيت. الزيت بيدي للمحشي لمعة حلوة وبيخليه كده مش معجن. قلبي بقى كده الخلطة دي كده كويس. شايفة اللون بتاعها جميل ازاي؟ لا احتاجنا صلصة ولا بابريكا. شايفة لونها حلو قوي. كمان عايزة اقولك الرز بتاع المحشي مش بيتنقع، بيتغسل ويتصفى. تعالي بقى نجهز اللحمة اللي هنحطها تحت ورق العنب. عندي هنا معلقة سمنة، يفضل تكون بلدي. وهننزل باللحمة الضاني بتاعتنا وهنشوحها كده. انا هنا عايزاه تاخد لون من كل اتجاه. الطريقة دي مش شرط تستخدمي لحمة ضاني، ممكن تستخدمي لحمة بتلو او تستخدمي كمان الفراخ. اهم حاجة كده تشوحيها وتاخد لون كده من الجنبين. شايفة اللون بتاعنا حلو ازاي؟ اول كده ما خدت لون هسيبها تاخد لون من الناحية التانية، وهنزل عليها ببصلة مفرومة وفلفل اسمر وملح. يبقى كده احنا تبلناها. وهحط عليها كمان نص معلقة سكر عشان تستوي وتبقى طرية معايا. بصي بعد كده هنزل عليها بكوباية من المية المغلية وهسيبها تستوي 3/4 تسوية. تعالي بقى نلف ورق العنب بتاعنا. بافردي كده الورقة بتاعتك وحطي كمية من الرز تكون لا قليلة قوي ولا كتيرة قوي. كمان بصي هنعمل واحدة كمان. خلي الجهة الخشنة تكون لفوق والناعمة تكون لتحت، ولفي كده الجناب وابدأي كده لف رول. بصي سهل خالص مش بياخد وقت. كمان لو الورقة معاكي مش مظبوطة هتعرفي تظبطيها. حطي كده كمية من الرز وقفلي الجناب ولفي الرول. شايفة مظبوط معانا خالص اهو. اهم حاجة ما تكتريش الرز، وخلي كده كله مقاس واحد يعني قد الصباع. شايفة؟ قفلي الجناب ولفي كده سهل خالص. كمان معانا نص ورقة اهي، هتعرفي تعمليها برضو بالطريقة دي بكل سهولة. شايفة؟ في ثواني بتلاقي نفسك خلصتي. زي ما قلتلك الجهة الخشنة تكون لفوق والناعمة تكون لتحت عشان يطلع شكله حلو. كده اللحمة بتاعتي بعد ما استوت 3/4 تسوية. تعالي بقى نرص ورق العنب. اول حاجة ترصيها، ترصي الجناب بتاعت ورق العنب. بعد الجناب هتملي الفراغات، اي فراغ كده بين اللحمة وبعضها هتمليه بورق العنب، وترجعي تملي الجناب تاني، وبعدين تملي في النص. شايفة؟ سهل خالص اهو. رص عادي اهو. رص كده بشكل عشوائي، او لو حابة ترصيه بشكل دائري عادي. اهم حاجة ان انتي ترصي الجناب الاول بشكل دائري كده، وبعدين تملي الفراغات اللي في النص.
شايفة سهل خالص معانا، في ثواني كده بتلاقي نفسك لفتيه، وكمان في ثواني تلاقي نفسك رصتيه. شايفة؟ املي كده الجناب الاول وبعد كده النص. كده خلصنا هو ورق العنب بتاعنا. تعالي بقى اقولك تعيري الشوربة ازاي عشان ما يطلعش منك معجن او كمان يفك منك. عندي هنا عصير ليمونة كاملة، بلاش نحط القشر بتاع الليمون او نحط اي ليمون بقشره في ورق العنب عشان بيمرر. كده احنا عصرنا الليمون اهو. هنحط عليها معلقتين من دبس الرمان، دبس الرمان بيدي طعم حلو قوي ومزازه كده لورق العنب. كمان لو مش عندك دبس الرمان ممكن تستغني عنه عادي. وحطي بقى كده كبشتين من الشوربة وقلبي كويس. ازقي بقى كده ورق العنب بالراحة، مش هتحتاجي بقى طبق ولا تحتاجي تحطي ورق عنب فوق، سهل خالص اهو قدامك اهو. هزي بقى كده الحلة، شوفيها كده محتاجة شوربة ولا لا. خلي دايما الشوربة تحت اول صف، ما تكونش مغطية ورق العنب عشان المحشي بتاعك ما يطلعش معجن. شايفة الشوربة تحت الصف الاولاني. كده خلصنا هو ورق العنب. تعالي بقى عشان اقولك نسويه ازاي. اهم حاجة تكون الشوربة سخنة وانت بتحطيها. ارفعيه بقى كده على النار، واول ما يغلي زي ما انت شايفاه كده هدي عليه النار خالص وسيبيه براحته. بيقعد تقريبا ساعة بالظبط على بال ما يتشرب ويطلع معانا مستوي، ومش هتحتاجي تختبريه ولا تدوقيه كمان. بصي شكله حلو ازاي، ولا محتاج طبق ولا اي حاجة. غطي بقى عليه الحلة وسيبيه براحته خالص، وهدي النار كمان. شايفة ورق العنب بتاعنا بعد ما استوي؟ تعالي بقى عشان نقلبه. هيتقلب معانا بكل سهولة خالص. شايفة؟ طلع معانا مظبوط جدا اهو. ورق العنب سهل يا جماعة جدا، مفهوش اي صعوبة. والناس اللي بيبوظ منها او بالرصة بتتهد اعمليه بس بنفس الطريقة دي وان شاء الله هيطلع حلو. بصي كمان مستوي، شايفة بيلمع ازاي ودايب ازاي. جربيه بالطريقة دي وان شاء الله هيعجبك جدا. ولو عجبك اعملي لايك وشير وسبسكرايب لقناتنا على اليوتيوب عشان تقدري تشوفي كل الفيديوهات بكل سهولة.